السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم علوش من قناة اكشن تيوب. طبعا اليوم جايب لكم حلقة جديدة، طبعا Clash of Clans. بهاي الايام الاخيرة سبينا، مثل ما يقول سبينا سباية الله بالجروبات على الفيسبوك، على الانستغرام، على تويتر، كلها تحكي على القرية بيها جني، قرية بيها جني، قرية مدري شنو. انا مسحت اللعبة، والله بيها جني، انا والله مدري شنو، اني هاي تخوفني، انا قمت اخاف، القرية بيها جني، القرية اللي بيها جني بين قوسين. وين ما اروح القى هذا الموضوع. على اليوتيوب الناس قامت تنزل فيديوهات، على الجروبات بالفيسبوك الخاصة ب Clash of Clans ايضا قام تنزل فيديوهات. خلونا نشوف شنو هاي القرية وشنو اللي بيها. نفتح Clash of Clans. طبعا انا تصميمي سويته البارحة، هيج مجرد ضوجة وظليت اعدل عليه. ونروح على ال search. search clan، وطبعا راح اخلي لكم الهاشتاج مال ال clan مالتهم بال description اسفل الفيديو. ونستعمل الهاشتاج 9QLU9، خلص شحن، CY8 أو 8 search. طبعا ال clan هو الأول، 50 من 50 مقبض، مكتوب anyone can join، أي واحد يقدر يطب لهذا ال clan. ال leader، أعتقد ال leader هو وين ال leader؟ هياته. هذه القرية اللي انسبينا بيها جني، بيها جني. شي واحد البارحة ضحكني كلش، واحد عود مدري ما أعرف مدري وين قال، كندا مدري هولندا مدري أمريكا، على أساس عود وهو عود يريد يهكر اللعبة وما أعرف شنو، فأهله طبوا عليه لقوه ميت وطايح على الجهاز مالته، أخذوا الجهاز لقوه مهكرها ودفنوه، ما أعرف شو دفنوه وراه، ما أدري إيش تمضرط بين قوسين القصة. ولازم تقرأ سورة الحمد والقلقلة كاتب يلا تدخل على القرية. مجرد ما أدخل على القرية راح اللعبة تطلعني من اللعبة، اللعبة طلع من اللعبة شنو مثل ما شفتوا، اللعبة طلعني من يمها، ما أعرف أكو خلل باللعبة أو أكو فد، هو مثل حاول احتمال صدق هكرها ونجح بالتهكير. شركة Supercell أعتقد أي واحد يدخل على القرية طلعة، بس اللي مدوخني مش عجب لحد الآن، مثلا ما سادين قريته أو ما منطينا ban أو ما مسحوها. والشيء الغريب أيضا لاحظت إنه إذا تدخل وياه بال clan ما أعرف أكو بيهم يفتحون القرية وتظهر، بس أنا أكثر مرة حاولت. خلينا نجرب مرة لاخ. هاشتاج 9QLU9CY8. خلينا نضيفه إلى الكلانات بال bookmark. هم راح يطلعني أكيد. هذا موضوع القرية اللي بيها جني اللي طش بالأيام الأخيرة، قرية بيها جني، قرية بيها جني، قرية. هو لا بيها جني ولا هاي، لكن راح أخلي صور لكم للقرية أكو بيهم دخلوا لها، ما أدري إذا تدخلوا بال clan تقدر تدخل عليه وتشوفه. صور مثل ما تشوفون، مدفع صاعد على ال town hall، ما ادري باني، هو باني احتمال فوق ال town hall. شي لازق بشي، تصميم شي على شي، ما اعرف شنو بالضبط، والله ما ادري، انا همين دخت مثلكم. اللي معجبني ليش لحد الان Supercell ساكت على هذا الموضوع. اعتقد راح اذا ظلت 3 ايام، 4 ايام هيك ووصل الخبر لشركة Supercell، اعتقد راح يوقفون هذه القرية، لان اعتقد بها glitch صار او خطأ. هو حاول، هو احتمال مثل hack او هكرها قدر هيك يسوي مثلا التصميم وبس، لا جني ولا شي، هو مجرد انه قرية مخربطة، ما اعرف، هو مهكر اعتقد. هذا كل شيء كان معكم اليوم، كان معكم علوش من قناة Action Tube. اشوفكم فيديو جديد وفي امان الله.